صح، الغربة كتبيض الوجه ولكن كتكح القلب. ياو ديدي كاسن الدراري ديالنا كاملين، الغربة كتخلي الوجه ابيض ولكن كتكح القلب. جامي تكون عندي عائلتي ولا خالتي ولا خالي في الغربة، ولا العقل عليك شي واحد ما غيحسوش بيك، كل واحد كيخمم غير فراسو. بالعكس سيكون اعداؤك بمعنى الكلمه. خصك تعول على راسك باش تصوفي راسك وتجيبها بدراعك وبعزك وتكون نفسك حاره. غربه عنوانها غامره او غادره، دير هدف في حياتك وركز عليه، مهنه معينه او حرفه او شيء، بالإضافة إلى اللغة الضرورية باش توقف على رجليك. وإلا قدرتي دير رياضة، ديرها باش تفعل راسك وتستفد من أنك القصير، ودير علاش توقف وعلاش ترجع، وما تشوف شي وراك. دير في بالك أنت ما غاديش ترجع المغرب خاوي، وماشي أي واحد، أنت راجل حكو الزمان قبل الوقت، وغادي تكون قد المسؤولية. حيت اللي يقطع البحر ويتشرد، والجوع والبرد، وهو في الغربة باقي صغير، ماشي غير راجل لرجال، راجل ونص ومغربي قح. وانت اللي كتسمع الانترفيو هذا، الله يسهل عليكم مصعب كاملين اخوتي، وبيس ديديكاس للدراري الغربة كاملين. السلام عليكم خوتي.